ما يعرفنيش، انا منور حلو حادق. يلا بينا هنعمل جاتوه حلو قوي النهارده. نصلي على رسول الكريم عليه افضل الصلاه والسلام. معانا هنا 300 جرام من الدقيق، ومعانا 500 مللي من الميه، ومعانا معلقه سكر كبيره او معلقتين، رشه ملح، و200 جرام من الزبده، ومعانا 5 بيضات. اول حاجه هندخل الدقيق هنا طبعا، ومعانا هنا بحط على البيض طبعا حطي فانيليا لو ما عندكيش اصنص الحليب. انا بحب استعمل اصنص الحليب بصراحه، هو احسن لي كتير كتير، ممتاز يعني الحلويات عموما. انا بوريكي هنا انا بحط اصنص الحليب، وانت براحتك عايزه تحطي فانيليا مش لاقياه، لو جبتيه مش هتندمي بصراحه. انا مش بعمل دعايه على فكره عليه، بس انا بشتغل كل حاجه بصراحه، وبحب اوضح كل شيء انا بعمله. الاكلير من الجاتوهات الغاليه، لكن انت لو التزمتي بالمقادير دي والله هتطلعيه احسن من اللي بتجيبيه من بره. والصوصات حبيتي تعرفي الصوصات، خشي على الصفحه بتاعتي هتعرفي الصوصات اللي انا حاشيه بيها. الباستريكتين عملته سهل قوي، خشي وشوفيه. بصي هنا انا بحط الملح على الدقيق، بس دي المكونات الجافه. الاكلير ليه تكنيك معين في الشغل لازم نلتزم بيه. هنا احنا حطينا ال 500 مللي من الميه والسكر والزبده ورفعناهم على النار. اول ما غلت ساحه الزبده كده قبل الميه ما تغلي، يعني سخنت كويس جدا بس ما دخلتش فيه الغليان عشان المقدار ما يتبخرش معانا فينقص في المقدار في المقادير فتبوظ الوصفه. فمهم قوي ان تبقى سخنه لكن مش بتغلي. بحط الدقيق دفعه واحده، بفضل اقلب فيه كده بمعلقه خشب، وضروري معلقه خشب علشان تكون تعرفي تلمي العجينه، لان العجينه محتاجه انها تفضل تتقلب كده مثلا ما يقرب من 10 دقايق على النار لحد الدقيق ما يستوي. بصي انا بفضل اقلب فيها لحد ما الاقي مفيش ولا نقطه دقيق باينه خالص، وبمسك العجينه بلاقيها سخنه في ايدي جامد قوي، بعرف ان كده العجينه بتاعتي استوت. ده مهم، ما ينفعش تنزليها نيه، ده مهم جدا. مش اقل من 10 دقايق، 15 دقيقه كمان ممكن لحد نصي ما تمام قوي. لو بتعمليها في حله ستانلس ولقيتيها لزقت من تحت اعرفي ان هي استوت، لكن هنا مش بتلزق. بصي انا مسكتها في ايدي لقيتها سخنه جدا بعد ما عدى 10 دقايق تقريبا. نزلتها هنا في العجان ابردها، يعني انا هنا بصي كل شويه بجسها من تحت كده بشوفها بردت ولا لا. لازم تبرد، لو ما بردتش ما ينفعش تحط البيض نهائي، لازم تبرد تبقى يعني يا دوب دافيه خلاص. طالما دفت معاكي، هنا انا حطيت الخل، ده محسن لكل العجائن. هنا لازم احط بيضه بيضه، انا لقيت هنا هينزل مني كذا بيضه فاضطريت ان انا افتح العجين. اول ما البيضه الاولانيه تختفي بتبتدي تنزلي البيضه الثانيه، ما ينفعش تنزلي البيض دفعه واحده. التكنيك ده مهم عشان تطلعي اكلير زي بتاع المحلات. حاجات سهله وبسيطه، بس المهم بتعمليها ازاي. بصي هنا واحده واحده تختفي، هننزل اللي بعدها. انا هنا كنت طبعا سرعت الفيديو شويه. بصي هتجيبي اوسع واحده في القمع ده، طبعا هو بيبقى كذا سن وكذا حجم، اوسع واحده عشان تطلعي الاكلير مظبوط. بصي انا هنا حاطه مقص في ميه، بتشدي وبتقطعي بتشدي وبتقطعي. انا عامله هنا صغير، حبيتي تكبري زي بتاع المحلات مفيش مشكله. هنا لو في منقار طالع بتبلي ايدك بشويه ميه وبتنزليها كده. بصي بقى يا ستي، ده بيستوي اول الفرن بيبقى حامي، وبعد ما تدخلي الاكلير بشويه صغيرين يعني يا دوب ينفخ، تروحي ايه موطيه النار علشان يبتدي ينشف. ده مهم قوي قوي في التسويه. وبتحشي بقى بطلعه تسيبه لما يبرد خالص، وبصي بفتحه من الجناب او تخرميه من تحت او من الجنب، وتحشيه يتقل في ايدك تعرفي ان هو كده اتحشى. بصي انا بعمله هنا في خرام من الجنب او من فوق. ربنا يحسن ما بين ايديكم، التزيين ده بتاعك. ما تنسينيش في اللايك.